والاجهاض هو داخل على البلاد ديالنا، حنا ما كناش نعرفوه في جامعه الطب والعلماء وهذا وكذا، وهذا هو اللي كاين اخويا. موضوع اليوم على الاجهاض واللي فيه كثير من النقاشات، لانه كاين البعض كيعتبر انه الاجهاض هو حق للمراه وانها ممكن تعمل الاجهاض وقت ما بغات لانه جسدها، وهي كتقول اتس ماي تشويس، يعني هذا خياري. لكن الناس اخرين كيقولوا ماشي خيار او فكره، هذا ولد، اتس تشايلد نوت تشويس. كاين اشخاص حاولوا انهم يجهضوا اولادهم لكن ما صدقاتش، ومن بعد شكروا الله على انه الولد او البنت ما جهضوش لانه كان بركه لهم في حياتهم. كاين ناس كيقولوا من حقك انك تعمل اجهاض، لكن ناس اخرين عندهم راي اخر كيقولوا الى الجنين في صحه جيده فهو من حقه انه يتولد حتى ولو خسرت الحياه ديالها. المغرب كيعرف حالة الإجهاض ما بين 600 إلى 800 حالة في اليوم كتقام في السر بحسب منظمة هيومن رايت ووتش وبعض الجمعيات المغربية. قبل ما ندخلوا في تفاصيل الموضوع واللي غادي يكون في حلقتين، مشينا سولنا الشارع المغربي عن تعريف الإجهاض وشنو المقصود بالإجهاض. نسمعوا الإجابات ديالهم ونرجع لكم من بعد. الإجهاض هو العملية ديال أنهم كيجهضوا الدراري الصغار، النتائج ديال الزنا. هذا الشيء هذا اللي كتقول دابا. هو الاشكال انه هو واش الاجهاض مولود غير مرغوب فيه او حمل غير مرغوب فيه، يعني واش اجهاض خاص تكون هناك حالات متعدده باش نحنا نطيحوا هذا الولد هذا. الا كنا غنطيحوا هذا الولد هذا حيت والديه اللي ما بغاوش، يعني غنكونوا كنردوا القيم ديال الجاهليه وكنقوموا بالوعد بطريقه اخرى او طريقه قانونيه. اما بالنسبه للاجهاض في حالات ديال ان مثلا الام ديال المولود تكون مريضه بالسيده او لا مرض خطير بحال الكونسير ولا مرض فتاك، يقدر الاجهاض يكون شرعي وقانوني. وهذا الاجهاض انا مثلا نعرف انا في الشريعه حرام وما عندوش شي معنى، ويعني بحال تقتل روح زايده عندك. والاجهاض هو داخل على البلاد ديالنا، حنا ما كناش نعرفوه في جامعه الطب والعلماء وهذا وكذا، وهذا هو اللي كاين اخويا. والمعنى ديال الاجهاض هو انه هو ان المراه تحمل بواحد الطريقه اللي هي غير شرعيه وكتحاول انها تخلص من هذاك الجنين اللي هو في البطن ديالها. شنو نقول لك، هو النتيجه ديال واحد الخطا اللي كيوقع اللي هو في الدين حرام. من ناحيه اجهاض المراه فهو خطير عليها، من الاحسن ما خصهاش يتعرض للتياده. ونصح الشباب انا مابقاوش يلعبوا على بلاد الناس، راه ماشي مزيان، راه كما كيقولوا كما تدين تدان. الإجهاض تنظن انه جريمه في الاسلام تيعاقب عليها الاسلام قانونا وشرعا، وبالنسبه لي هذا تيديروا لوليداتهم هذا الشيء هذا. تنشوفوا حالات بزاف في المغرب ماشي غير في محيط واحد، يعني كاع الجهات فيهم هذا الاجهاض هذا، واجهاض جريمه كما قلت لك يعاقب عليها القانون. الله يهدي. الاجهاض هو الخروج ديال الجنين من الرحم قبل ما يكتمل النمو ديالو، في الوقت اللي ما يقدرش فيه يعيش على برا ديال الرحم، يعني في الاشهر 3 الاولى اللي كيتم فيها اخراج المحتويات ديال الحمل بعد اخر دوره كتجي المراه. وكاين اجهاض اللي هو تلقائي اللي غالبا كيوقع في الشهور 3 الاولى لاسباب صحيه وتكوينيه، وكاين اجهاض علاجي اللي كيقرروا الطبيب في حاله مرض الام والقدره الصحيه ديالها اللي ما كتحتملش الاستمرار، وكيشوف الطبيب باللي الحمل تيشكل خطر على حياتها. وكاين اجهاض متعمد ملي كتبغي المراه تتخلص من الجنين ديالها لاسباب شخصيه، وهذا النوع من الاجهاض كتمنعوا مجموعه من الدول. السؤال اللي كيطرح نفسه هو امتى يمكن نسمحوا للمراه باش انها دير اجهاض؟ مشينا سولنا الناس في الشارع هذا السؤال وكانت الاجابه ديالهم كالتالي. ما ظنيتش بانه كاين حاله معينه الاجهاض مي لا جابتها الضروره مثال يحتاج به تمشي عند الطبيب تيقول لك يعني غدير الاجهاض ولا راه غتموت انت واللي في كرشك. بالنسبه للعيالات هذه حاله يعني يعني تيحللها لك الطبيب ويعني تيعطيك الضوء الاخضر باش ديرها. هذه الحالات اللي الاسلام ما من غيرهم ما كاينينش.
في حاله ان تحكم ديروا كاينين شروط الناس مثلا هذاك الوالد جا من مشي راجل يهودي ولا نصراني ولا مشي ديانه اخرى داخله على الدين ولا بوه ملحد ومو ما بغاش ان هذاك يكون مع هذاك الولد وكذا يمكن لها دير اجهاض، ولكن على طريق المحكمه تحكم لها المحكمه انها دير هي اجهاض. لا ما يمكنش. الا عملت ديك الشيء كتعمل صعيب تعمل واحد الاجهاض تسمى حرام. والله حق الجهاد لا ما كانش عندي الا ما هذاك الولد ما عنده لا با لا هارب عليه ولا شي حاجه بحال هكا ما قادراش هي تربيه ولا ما قادراش. بالنسبه للحالات اللي غير شرعيه كيكون فيها الحمل غير شرعي كيتحملوا المسؤوليه بجوج حيت الغلطه ديالهم بجوج. بالنسبه للحالات المرضيه كما قلنا يقدر يكون اجهاض مسموح به. إذا ديالنا في الضروره يعني العائله بان العائله ديالها الى استخبروا بها بان حامله وهذه الضروره ماشي مشكل. ان اذا كان الاجهاض هيدا عادي الاحسن ما تعملوش، احسن تربي ديك انسان ولا انسانه. ما كايناش شي ضروره بعدا بالمنطق الاسلامي، ما كايناش شي ضروره كنسمحوا بها للمراه انها دير الاجهاض. هذا بالمنظور الاسلامي. اما بالمنظور يتسمى العلماني كما كيقولوا راه بداو كيحللوا شي حوايج اللي ما كاينينش. اما الزنا راك عارف الزنا، هذا راه الزنا ما كاينش واحد المنطق يخلينا اننا نسمحوا للمراه دير الاجهاض، وواحد المنطق الاخر يخلي المراه ما ديرش الاجهاض. في نظري انا الاجهاض حرام لانه حرم. مجموعة من الحالات الصحية اللي كينصحوا فيها الإخصائيين العيالات باش يقوموا بعملية إجهاض، واللي كيرجع السبب في هذه القرارات لخطورة تواجد هذا الجنين على حياة الأم. إذن هنا الأغلبية كيتعاطفوا مع المرأة اللي خاص يتحافظ على حياتها قبل كل شيء، لكن كاين حالات اللي ماشي كل شيء كيتفق معها، بحال مسألة الإجهاض، في حالات كتبان على الجنين تشوهات خلقية أو أمراض جينية خطيرة من البداية. وكيقولوا ان كل انسان كيف ما كان شكله خاص يكون عنده الحق في العيش. كذلك الاجهاض في حاله كانت الفتاه تعرضت للاغتصاب من اي طرف كان، سواء كانت الحاله العقليه ديالها سليمه او مختله عقليا، او كيكون الحمل جاء عن طريق علاقه حميميه والفتاه كتخاف من الوالدين والمجتمع. وفي هاد الحالات كيقولوا باللي كاينين وسائل كثيره اللي ممكن يتم الحفاظ بها على الجنين ويتولد وتتم الرعايه ديالو في اماكن مختصه دون ما نوضعوا حد الحياه ديالو. كاينه كذلك المساله ديال الاجهاض اللي ما مرغوبش فيه مجموعه من الدول، واللي كيكون فيها السبب هو ان الحمل جاء مثلا عن خطا والزوجين مازال ما بغاوش يولدوا، او كتكون الحاله الماديه ما كافياش باش يعيش الطفل باحسن الظروف الى اخره. وهذه اعذار ربما ما كافياش باش نلجؤوا للاجهاض بالمقارنه مع المضاعفات ديالو، كتقدر تكون موت بسبب التخدير الكلي ولا النزيف ولا التعفنات بسبب بقايا الحمل، ولا كذلك تمزقات ثقوب في الرحم واللي ممكن يجمع عليها استئصال الرحم ونهايه الخصوبه المراه. خاصنا نعرفوا باللي الجنين ماشي لعبه نتخلصوا منها وقت ما بغينا، حيت الله كيعرف الجنين قبل ما يتشكل في البطن ديال الام ديالو، والله باغي يعيش وحنا كنتحملوا المسؤوليه الكبيره لما كنمنعوه من العيش. وحنا كنهضروا على الاجهاض المتعمد، سولنا واش المسؤول الوحيد في الاجهاض هو الام بوحدها ولا كاينين اطراف اخرين عندهم يد في هذا الشيء؟ ندوزو نسمعوا الاجابات. مسؤوليه تيتحمل المجتمع، هو اللي تيتحمل المسؤوليه بالنسبه الكبيره، لحقاش هو اللي تيفرط في القوانين وفي هذا باش ما يخليوش الناس يعني تعاطى للزواج العرفي بحال هكا، ولا العلاقات غير يعني غير مرسومه داخل الاطار قانوني الزواج. هذا هو اللي تيدفع الشباب باش يدير هذه الوسيله اللي خايبه. انا لا من ناحيه حتى المجتمع المدني بدو كيتحمل المسؤوليه. انا كيشوف واحد الانسانه مثلا واحد الانسان يعني ما كينصحوا واسم كيقولوا ان التياده راه عيب، التياده كيضر السمعه ديال المجتمع ديالنا. الانسان خصو التياده بني على الغش، خصو يكون الانسان ليس شي انسان مثلا مع شي انسان، خصو من احسن ينصحهم يقولوا ما التياده ماشي مزيان، راه الا كنت غتفل عليها من الاحسن بعد عليها. المراه والراجل غير هو المراه عندها النسبه الكبيره بجوج كيتحملوا المسؤوليه. اللي تيتحمل المسؤوليه اكثر واش الدراري ولا البنات؟ تنظن اللي تتحمل المسؤوليه ديما هي المراه اللي تتحمل المسؤوليه اكثر من الدراري، لان الدري ديما ليبر
ما تيحمل ما كطرالو حتى شي حاجه كذا، ديما هو ليبر فين ما مشى هو راه غيبات. البنت اللي تبقى ديما 6 شهور كذا تيجي الدم خصها ترضع خصها وهذا هو اللي كاين اخويا. موضوع الإجهاض فيه المزيد ما يتقال، وتتمة الموضوع غادي يكون في الأسبوع اللي جاي. لو وصلنا لأكثر من 2000 لايك على الفيديو غادي نكمل الموضوع. وما تنساش تعمل اشتراك وتفعل الجرس، ونتلاقى بكم الأسبوع اللي جاي.